بتعمل اختبار للعرسان اللي جايه تتقدم لبنتها، واللي هينزل على صبار الشوك هو اللي هيخسر عشان في تقاليد عندهم بتقول اللي بينزل عليها ده الوحش اللي فيهم. وبيطلع ان هي جايبه عرسان لبنتها عشان بنتها مريضه ومش اي حد يتجوزها، بس هم جايين عشان عارفين انهم اغنياء. واول ما بتيجي مش بتعجبهم العرسان وبتنده على جناني وبتقول له انت هتبقى معاهم في المقابله. وهم قاعدين في واحد بيمسك الزباله وبيرميها على الارض عشان الخدامه العجوزه تنظف مكانها، وبقول له حرام عليك دي ست عجوزه، وبقول له خلاص لو مش عجبها الشغل تمشي. وهي بتكنس بتجيب المقاش على جزمته فبتشتمه وبقول لها الجزمه دي لو قعدتي سنه تشتغلي مش هتعرفي تجيبي ثمنها. وبعد ما كلهم بيمشوا بيطلع ان دي مش الست العجوزه دي العروسه، وكانت بتعمل كده عشان تشوف مين الطيب ومين الوحش، وبتاخدهم على الاوضه اللي بتتعلق فيها وبتقول لهم انا عندي مرض الوحش واللي هيتجوزني هيهتم بيا ويساعدني. واول واحد بيرفض انه يعيش مع واحده مريضه، والتاني بيقول لها ماشي مش هيفرقنا المرض. والبنت بتفرح بتقول بس انا حولت كل فلوسي للجمعيات الخيريه عشان ربنا يشيل عني. بس اول ما بيسمع انها ما بقتش غنيه وصرف كل فلوسه على الفوره بيقرر يسيبها على طول. والبنت بتعيط وبتقول للجناني انت كمان ما مشيتش ليه؟ وبلا الحب مش بالفلوس، احنا على الحلو والمر هنكون مع بعض، ما تكملش في علاقه هي ماشيه مصالح.